الوردي. الوردي. وردي. نشوف الوردي بأربع أظرف نفس الشيء، أصفر، وردي، أخضر وأزرق. ازرق. ازرق. أزرق. أي. نشوف الأزرق شنو بيه يا شيماء. راح ننام. شيماء. نعم. اكو واحد راح احرقه، بس خلينا نعطيك الجائزة اول. يلا. جائزتك 100,000، مبروك عليك. الف مبروك يا شيماء. الله يبارك. مبروك شيماء، مبروك. الله يبارك فيك. الف الف مبروك. مبروك. طبعاً أنت تصفيهم ما تدري. بالعافية يا رب.